السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. في الحصه دي ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزامان بالنسبه للثيرموديناميك. هاد ليكزامان هذا هو ليكزامان ديال اف اس تي بني ملال 2008 2009. هذا زوين، هذا صافي زوين بزاف، اللي كان عليه 14 نقطه. كان واحد التمرين في الاول اللي هما كيسيون دو كور، كان عليهم 6 نقاط، ما بغيتش نديرهم، هذاك الشيء غير الكور صافي، اي واحد يقدر يحلو. غنشوفوا هاد التمرين هذا، حيت التمرين زوين كيتحطوا بزاف بحالو. هاد التمرين داير على واحد الماشين تيرميك واللي هي ريسيبتور واللي هي بومب اشالور. بومب اشالور اللي ما كيعرفش شنو هما الاشياء المهمه في هاد البومب اشالور، غادي نقول لك هذه كنصيحه واحد. غادي ترجع للريزومي، فيه جوج ديال لي بارتي، فيه البارتي الاولى والثانيه، غتشوفهم بجوج. اول حاجه، ثاني حاجه بعد على السطر، ثالث حاجه غتهبط غتشوف التمرين رقم 12 اللي غتلقاوه في صندوق الوصف. غادي تحل هاد التمرين هذا وعاد غادي تشوفوا معايا. شتي معايا ديريكت؟ ما عرفتش واش غتستافد ولا لا، اللي بالك شغلك هذاك. انا المهم انا نصحو وانت اللي بالك، يعني راه المهم هو انك انت اللي تحاول معاه في الاول، حيت ملي تحاول معاه غتشوف فين غلطتي، فين ما فهمتيش، ما بانتلكش الفكره، باش حيت هادشي راه غير كيبقى يتعاود وصافي. اذا دابا ما قلنا بزاف يبقى يبان لك هادشي راه غير كيتعاود. اذا دابا غادي نشوفوا التمرين رقم 12. شنو قال لك؟ قال لك ان بومب ا شالور فونكسيون entre deux sources de chaleur. On a fait souterrain qui constituait la source froid et l'eau de circuit de chauffage qui constituait la source chaude. حيت راه قلنا كيكون عندنا واحد الريسيبتور كاين السورس فخوا والسورس شود. هادشي اللي شرحناه في الماشين تيرميك في البارتي الثانيه ديالاش، في البارتي الثانيه ديال الريزومي. هنا راه غادي نستعملوا البارتي الاولى والثانيه ديال الريزومي. كالكول ديال لا شالور لو طرافاي البارتي الاولى، لي ماشين تيرميك في البارتي الثانيه، دوزيام برانسيب دو لا thermodynamique. قال لك لو فلوي utilisé dans cette pompe à chaleur et de l'air assimilable à un gaz parfait de constant R كتساوي لنا داك القيمه ديالها بالنسبه للسيستم انترناسيونال اللي هي 8.32 دو كاباسيتي كالوريفيك مولير ا بريسيون كونستون سي بي ام كتساوي 20.1. غادي نكتب هاد المعطيات حيت راه ما كيعطيهم كاين اللي غتحتاجهم. بالنسبه للكونستون دي غاز بارفي معروفه R كتساوي 8.32. انا نكتب سيستم انترناسيونال. بالنسبه للسي بي ام اللي هي الكاباسيتي كالوريفيك مولير عطا لينا هي 29 ياك فاصله واحد. هنا جول فوا الكيلفن موان 1 فوا المول موان 1. قال لك لو رابور دو لا كاباسيتي كالوريفيك مولير ا بريسيون كونستون سي بي ام اي ا فوليوم كونستون سي في ام فو عطانا غاما اللي هو الكوفيسيون دو لا بلاص، دوينا عليه في لي ريزومي ودوينا عليه في الكور بوحدو اللي هي 1.4. قال لك l'air de la pompe à chaleur décrit le cycle de transformation réversible suivant. قال لك ان كومبريسيون ادياباتيك، يعني بالنسبه تما راه قال لك كيدير لنا واحد السيرك. هاد البومب ا شالور كيدير واحد السيرك، حيت قلنا الماشين تيرميك كيدير واحد السيرك. قال لك لو سيركل دو ترانسفورماسيون ريفرسيبل سويفون، يعني ترانسفورماسيون دو كاملين راهما ريفرسيبل، او ترانسفورماسيون ان كومبريسيون ادياباتيك دون ان كومبريسيون دو ليتا A à l'étape B. يعني أول transformation ما بين A و B كيداير adiabatique. قال لك on refroidissement isobare de l'étape B vers l'état C. Ça fait cours de cette transformation, l'air il change en quantité de chaleur Q1 avec la source chaude. إذا الكوانتيتي دو شالور اللي كاينه مع لا سورس شود شنو هي Q1؟ يعني داك Q1 راه هي نفسها Q شود صافي، هي الكوانتيتي دو شالور شود. وراه غنشوفوا فاش غتفيدنا في ليفيكاسيتي صافي. راه شوف في الريزومي راه ضروري ديك الريزومي تكون شتي 100%. اذا تيليشارجيه ولا كدا ما كنقولكش شوفوا يعني باش على شي حاجه، ولا تيليشارجيه وشوفوا في الوقت اللي بغيتي، غير هو المهم انك تشوف باش تستافد. نزيدو قال لك اون ديتونت ادياباتيك دو ليتا سي فيغ ليتا دي. مزيان، يعني عندنا واحد ديتونت ادياباتيك ما بين ليتا سي و ليتا دي. قال لك ان ايشوفمون isobare de l'état D vers l'état A. Pendant cette transformation, l'air échange en quantité de chaleur Q2 avec la source froid. يعني Q2 هي Q froid. مزيان. قال لك effectuer de les calculs dans le cas d'un mol d'air. إذا هنايا les calculs غيكونوا في N كيساوي 1 مول ديال l'air اللي هو غاز بارفي. مزيان، دابا راه كنخدموا على غاز بارفي، يعني ان كتساوي 1 يعني بي في كتساوي ان ار تي، و ان هي 1 يعني بي في راه هي ار تي.
مزيان. السؤال الاول قال لك représenter l'allure du cercle décrit par l'air sous le diagramme de Clapeyron indiqué par deux flèches le sens des transformations. مزيان. الدياغرام دو كلابيرون بالنسبه للسؤال واحد. اذا الدياغرام دو كلابيرون هو بي اون فونكسيون دو في. هنا في هنا بي. اول حاجه شنو هو يعني ترانسفورماسيون؟ بما ان عندي بومب اشالور يعني ريسيبتور، كنعرفوا بلي الاتجاه ديال الريسيبتور كيكون عكس عقارب الساعه. ديك هادشي اللي شنو يعني عكس عقارب الساعه، يعني يكون ماشي بحال هكا ياك. هذا هو الاتجاه ديال الترانسفورماسيون. لا ما كنظن حيت حنا في الريسيبتور قلنا الموتور كيكون ماشي معاه. مزيان حنا غنشوف. المهم من ا ل بي شنو قال لك؟ من ا ل بي عندنا واحد الترانسفورماسيون كي داير ترانسفورماسيون ادياباتيك ما بين اش ما بين ا و بي. اذا ما بين ا و بي مثلا ليطا ا هي هذه صافي، ما بين ا و بي كاينه واحد ترانسفورماسيون ادياباتيك ما بين مثلا هذه هي ليطا بي، فما بين ليطا ا و ليطا بي كاين ترانسفورماسيون ادياباتيك. ما بين ليطا بي و ليطا سي لاحظ معايا، ما بين ليطا بي و ليطا سي شنو عندنا؟ عندنا ترانسفورماسيون، عندنا واحد الغوفواديسمون ايزوبار، يعني ترانسفورماسيون ايزوبار ما بين بي و سي. ها سي ها بي، هنا ترانسفورماسيون ايزوبار. ما بين سي و دي، ما بين سي و دي كاين واحد ترانسفورماسيون ادياباتيك. وما بين اش؟ ما بين دي و ا كاينه ترانسفورماسيون كي داير ترانسفورماسيون ما بين دي و ا اللي هو اخر ترانسفورماسيون ايزوبار. اذا هنايا غادي يطلع، ولكن ما ننساش انه ايزوبار ما بين يعني عندهم نفس البريسيون هنا، يعني هذه هي ليطا دي. هنا كاينه ترانسفورماسيون كي داير ادياباتيك، وما بين دي و ا كي داير ترانسفورماسيون ايزوبار. مزيان. لاحظ معايا باللي قلنا باللي الاتجاه هو من ماشي، ولاحظ معايا ماشي من ا حتى ل بي، من بعد من بي حتى ل سي، من سي حتى ل دي، ومن دي حتى ل ا. هذا هو الاتجاه ديال هاد ترانسفورماسيون. مزيان. يعني هاد الاتجاه هذا يعني السيكل موتور كيكون عنده هاد الاتجاه. ما عرفتش واش الريزومي غلط ولا شي بلان، ماشي في الريزومي اللي غلط ولكن هنا اللي غلط. علاش؟ حيت قلنا باللي ترانسفورماسيون دائما ريسيبتور كاينه فريغو ولا بومب اشالور، يعني كيكون الاتجاه ديال بحال هكا عكس عقارب الساعه. هذا هو الاتجاه اللي كيمشي فيه. ولاحظ معايا الاتجاه اللي درت هنا اتجاه غالب. اذا هنا شنو عندي؟ هنا راه غادي تبدل على البلايص ديال ا بي و سي و دي، وغيكون داير بحال هكا وغيتبدلوا الاسهم. مزيان. الاسهم غيتبدلوا، غيمشي في الاتجاه ديال الريسيبتور باش كنعرف كيفاش غندير رسمه ويجيني صحيح. اذا بالنسبه لهذا هو الاتجاه، يعني ا تكون مثلا هنا ما بين ا و بي شنو كاينه؟ ترانسفورماسيون ادياباتيك راه كيترسم بحال هكا. ها بي. ما بين بي و سي شنو كاينه؟ ما بين بي و سي راه كاينه ترانسفورماسيون ايزوبار، يعني هنا سي. ما بين سي هنا سي. ما بين سي و دي شنو كاينه؟ ترانسفورماسيون ادياباتيك. اذا ها هي. ما بين دي و ا شنو كاينه؟ ترانسفورماسيون ايزوبار. يعني هكا الاتجاه، ماشي الاتجاه اللي درت في الاول، يعني عكس عقارب الساعه. اذا هنا من ا ل بي، من بي ل سي، من سي ل دي، ومن دي ل ا. عقل على الاتجاه. لاحظ معايا هذا هو الاتجاه ديال الريسيبتور. موتور كيكون الاتجاه المعاكس باش ترسم حتى الدياغرام دو كلابيرون يجيك صحيح صافي. اذا هذا بالنسبه لاش؟ بالنسبه للسؤال الاول. وقال لك انديكي بار دو فليش لو سونس دي ترانسفورماسيون. راه هذا هو لو سونس كتوضحوا وكتعرفوا انت واش هو ريسيبتور ولا موتور. ريسيبتور راه كاينه الشون كاينه بومب اشالور وكاينه فريغو. راه كتعرفوا ريسيبتور الاتجاه ديالو عكس عقارب الساعه. بالنسبه ملي كيقول لك موتور راه مع عقارب الساعه. السؤال الثاني قال كالكولي لي فوليوم في ا اي تي بي اي لي تمبيراتور تي بي اي تي دي. اذا دابا نجبد الفوليوم ولي تمبيراتور. اذا الدياغرام دو كلابيرون ها هو رسمناه. اذا نبداو هنايا السؤال الثاني. شنو قال لك السؤال الثاني؟ قال لك جبد تي في ا و في بي و اش و تي بي و تي دي. نبداو بالتي ا مثلا. تي ا ولا تي بي حنا غنشوفو على حساب داك الترانسفورماسيون الاول اللي كاينه ما بين ا و بي. ادياباتيك ما يفيدني بوالو. ترانسفورماسيون ما بين بي و سي، حيت هنايا انا غادي نكتب لك جميع المعطيات. اي حاجه غادي نحتاجوها غادي نكتبوها. داكشي اللي عطانا هو. لاحظ معايا باللي عطاني بي ا باش نكتبو باش نعرفو داكشي من نجبدو. انت ضروري تكون تيليشارجيتي السيريه وخدمتي اللي هي 10 أس 5 باسكال. عطاني تي ا اللي هي شحال؟ اللي هي 298 كيلفن
عطاني في ا ما عطانيش، هذا نحسبو. عطاني بي بي اللي هي 2.2 في 10 أس 5 باسكال. عطاني تي بي ما عطاهاليش، عطاني تي سي اللي هي 340 كيلفن. مزيان، هادو هما المعطيات اللي عطاني بالنسبه لي ترانسفورماسيون. زيد صافي هادشي اللي عطاني. اذا حنا شنو بغينا نجبدو دابا؟ بغينا نجبدو في ا. عندي غاز بارفي بي في كتساوي ار تي، يعني بي ا فوا في ا كتساوي ار فوا تي ا. ار كونستون، يعني من هنا الا بغيت في ا، حيت انا هاد بي ا و تي ا عطاهم لي هي بي ا و تي ا، اذا من هنا الا بغيت في ا شحال كتساوي لي؟ راه هي ار تي ا على بي ا، هي ار تي ا على بي ا. لابليكاسيون نيميريك يعني في ا شحال هي 8.32 اللي هي الكونستون دي غاز بارفي فوا تي ا اللي هي 298 كيلفن مقسوم على بي ا. بي ا شحال هي 10 أس 5 باسكال. النصيحه اللي عندك هنا هي خذ جميع الاعداد بالفاصله. ويمكن لك تاخذ، انا نوريك شنو غتاخذ وغادي تخربق لك الحساب في مره. مشى هاد التمرين غير من الحسابات. هنا 8.32 مضروبه في اش مضروبه في 298 مقسومه على 10 أس 5 غتعطيك 0. غنكتب الارقام كاملين. في ا هي 0.02479. المهم القليله هاد 5 الارقام مورا الفاصله ديال المتر كيوب، حيت هذه كانت بالكيلفن وهذه بالباسكال فغتخرج بالمتر كيوب. اذا هذه هي في ا. خدم بها كما هي هكا بهاد الارقام كاملين. يمكن لك تخدم هي 0.02 من بعد في الحساب دلا شالوغ ولو طرافاي يتخربق لك الحساب، كون اكيد. اذا هاد الارقام هادو كيديروا فرق. اذا بالنسبه للفي ا جبدناها شحال هي 0.0 جوج 4 7 9 متر كيوب. دابا نشوفو في بي، العلاقه ما بين ترانسفورماسيون ا و بي. ترانسفورماسيون ا و بي، بالنسبه للترانسفورماسيون ا و بي كي داير ترانسفورماسيون ادياباتيك، يعني ما بين ا و بي ما نقدر نجبد والو. ولكن ما بين ترانسفورماسيون، حيت انا دابا خصني بي، ما بين ترانسفورماسيون بي و سي كي داير ايزوبار. ترانسفورماسيون بي و سي ايزوبار. مزيان، يعني بما ان الترانسفورماسيون ما بين بي و سي راه ايزوبار، ولكن داك ادياباتيك ما بين ا و بي ترانسفورماسيون ادياباتيك فاش كيفيدني ادياباتيك؟ داك لي لوا دو لا بلاص. حيت انا يمكن لي نستعمل لوا دو لا بلاص. راه عطاني تما واحد الملاحظه كتبان ليا بالزرق، واخا ما تبان لكش تما حيت ما كاينش الكولور. قال لك ملي كيكون عندي ترانسفورماسيون ريفيرسيبل ادياباتيك، انا غادي نكتبو حيت هادشي خصو تخدم صراحه في الورقه، ولكن حنا كنحاولوا نخدموا بالسبوره. اذا قال لك ملي كيكون عندك ترانسفورماسيون ادياباتيك وغيفيرسيبل، يعني غيفيرسيبل زائد ادياباتيك، وهو من ا ل بي راه ريفيرسيبل ادياباتيك، ياك؟ ريفيرسيبل ادياباتيك راه ايزونتروبي، يعني الدلتا اس كتساوي 0. شناها في لا ما تفيدناش دابا. هنا فاش تفيدنا انه ريفيرسيبل ادياباتيك؟ يعني هنا راه خدام لوا دو لا بلاص. لوا دو لا بلاص راه خدام اللي عطاه لينا تما. قال لك بلي هو بي في على بويسونس غاما ايكالا كونستون، يعني ما بين ليطا ا و ليطا بي راه خدام لوا دو لا بلاص اللي هو بي في على بويسونس غاما كتساوي كونستون. ممكن نخدم هذا، ممكن نخدم وحدين اخرين. انطلاقا من هاد بي في كتساوي ار تي غنجبد 3، غنجبد 2 من غير هذا اللي فيهم هاد غاما هي 1.4 عطاها ليا في المعطيات. اذا هنا نشوف واش نقدر نستعملها مباشره. مثلا الا خدمت انايا، الا خدمت بي ا، حيت هنايا ما بين ا و بي، يعني غنقول له بي ا فوا في ا على بويسونس غاما اش كتساوي ليا؟ بي بي فوا في بي على بويسونس غاما. وانا خصني في بي حيت في ا جبدتها. يعني الا بغيت هنايا في بي غادي نقسم على هاد بي ا، يعني من هنا في بي على بويسونس غاما اش كتساوي ليا؟ في بي على بويسونس غاما راه هي بي ا على بي بي فوا في ا، يعني بي ا على بي بي قسمت على بي بي فوا في ا على بويسونس غاما. هنا الا بغيت نحيد هاد غاما، يعني في بي شنو غتكون؟ هي الجذر من الرتبه غاما، الجذر من الرتبه غاما ديال بي ا على بي بي، وهنا مضروبه في الجذر من الرتبه غاما. فرقت الجذر من الرتبه غاما ديال في ا على بويسونس غاما. هنا غاما مع غاما مشات، حيت الجذر من الرتبه غاما ديال في ا على بويسونس غاما مع غاما كتمشي. شنو كيبقى لي هنا في بي؟
راه ما هو الا الجذر من رتبه غاما ديال بي ا على بي بي مضروبه فاش فوا في ا، حيت الجذر من رتبه غاما مع في ا على بويسونس غاما مشات. اذا هنايا في بي شنو ولات؟ هي الجذر من رتبه غاما. شنو هي الجذر من رتبه غاما؟ هي الجذر شنو هي غاما؟ هي 1.4. يعني هنا الجذر من رتبه 1.4 ديال بي ا على بي بي. بي ا هي 10 أس 5 باسكال، و بي بي هي 2.2 في 10 أس 5. ف 10 أس 5 على 2.2 في 10 أس 5 هي 1 على 2.2. صافي، حيت 10 أس 5 الفوق مع 10 أس 5 تحت مشات. وبالنسبه لفي ا شحال هي قيمه في ا؟ في ا ها هي اخر حاجه، هي 0.00247 غنحاول نكتبهم كاملين. اذا هنايا في بي لابليكاسيون نيميريك غتخرج لي القيمه ديال في بي. اذا هنايا الجذر ولا 0.02479 على هنا غتكون عندي 2.2 أس 1 على 1.4. القيمة العددية شحال تعطينا؟ هي 0. وركز معايا مع ديك الأرقام مور الفاصلة، هي 0.01411 متر كيوب. إذا هذه هي في بي. صافي، في بي راه هي هذه القيمة ديالها. إلا درتي غير 0.01 من بعد أنا نقول لك طبق ب 0.01 غتخرج لك نتيجة مغايرة تماما. إذا بالنسبة لهنا في بي اش كتساوي لك؟ هي 0.01411 متر كيوب. إذا هذه هي في بي. غادي ندوزو دابا لهاد تي بي و تي دي. إذا بالنسبة لتي بي و تي دي منساش بلي عندي الغولاسيون دو غاز بارفي بي في كتساوي ار تي، ياك؟ نقدر نستعملها في اي وقت هنا. يعني الا كانت عندي مثلا انا عندي بالنسبه لتي بي عندي بي بي فوا في بي كتساوي ار تي بي. ار كونستون، خصني تكون عندي ار بي بي و في بي. انا بي بي ها هي و في بي هي خرجتها. اذا تي بي من هنا راه يمكن لي نجبدها. يعني تي بي شنو كتكون؟ راه هي بي بي فوا في بي سور شنو؟ سور هاد ار ديال كونستون دو غاز بارفي. يعني من هنا تي بي شنو غتساوي؟ شنو هي بي بي؟ بي بي راه ما هي الا 2.2 10 أس 5 مضروبه في في بي. شنو هي في بي؟ راه هي 0.0141 مقسومه على ار اللي هي 8.32. يعني بالنسبه للتمبيراتور تي بي راه تخرج لينا بالكيلفن، حيت هذه بالمتر كيوب وهذه بالباسكال والاخرى بالسيستم انترناسيونال غتخرج بالكيلفن. يعني هنا 2.2 مضروبه في 10 أس 5 مضروبه في 0.01411 مقسوم على اش؟ على 8.32. القيمه العدديه شحال كتخرج؟ هي 373.10 كيلفن. غنكتب غير فاصله واحد الان، داك زيرو بلاش ما نزيدو، ما عنده حتى شي قيمه. اذا هنا فاصله واحد اش كيلفن. اذا هذه هي تي بي. غادي نكتبها هنا تي بي شحال هي؟ راه هي 373.1 كيلفن. 373.1 كيلفن. شوف هادشي واش كيسجل مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا غادي ندوز دابا للتي دي. تي دي لاحظ معايا بلي ما بين الترانسفورماسيون دي و ا شنو كاينه؟ ترانسفورماسيون ادياباتيك، ياك؟ ولا سيمبلاتي. فين هو الترانسفورماسيون اللي عندنا تما ادياباتيك؟ عاوتاني عندنا السي و دي، حيت دابا خصنا حنا تي دي و تي سي. التي سي راه عندي. اذا هنا غير ترانسفورماسيون ادياباتيك غنخدم الوا دو لا بلاص. اذا ما بين ليطا اش، ما بين ليطا سي و دي، يعني ما بين سي و دي شنو ترانسفورماسيون كي داير؟ راه ادياباتيك و ريفيرسيبل. يعني الوا دو لا بلاص اللي هو بي في على بويسونس غاما كيساوي كونستون خدام. شنو عندي بي في هي ار تي. فإلا بغيت ندخل هنا التي، حيت انا كنقلب على التي دي، فغنجبد التي من هنا. فالتي شنو هي بي في سور ار. ايوا اجي نبدل ليا هنا، بدل هاد ولكن انت خصك تبدل شي وحده من هادو باش تدخل التي. مثلا يمكن لك تبدل بي، ولكن واش عندك انت في بي؟ خصك تما غير تشوف شنو عندك.
واش عندك في دي؟ في دي ما عندناش صافي، راه في دي تما راه ما كايناش. اذا بلاش نحيد في هي اللي نحيدها حيت في دي تما ما كايناش. اما حتى في في سي حتى هي ما كايناش. اذا هنا في نحيدها، نحاول نحيد في حيت في هي اللي ما عنديش تما. اذا من هنا نجبد في. الا بغيت في من هنا شنو غتكون في؟ هي ار تي على بي، قسمت على بي. اذا اجي عوض هاد الفي اللي كاين هنا، فشنو غادي تولي لك؟ غتولي لك هنا بي في باش غادي تبدلها ب ار تي سور بي على بويسونس غاما كتساوي كونستون. غتفرق هنا، يعني هنا بي فوا ار على بويسونس غاما فوا تي على بويسونس غاما سور بي على بويسونس غاما اش كتساوي كونستون. هنا ار على بويسونس غاما ممكن كاع الطرف الثاني تقسم على كونستون، هي اصلا كونستون يعني حيده من هنا، فراه تبقى كتساوي واحد الكونستون من غيرها. يعني هنايا بي فوا تي على بويسونس غاما على بي على بويسونس غاما. هادي اش كتعطينا بلي بي هنا اس واحد ولتحت اس غاما، يعني بي اس واحد ناقص غاما، فهي فوا تي على بويسونس غاما. هادي اش كتساوي كونستون. هذه هي الوا دو لابلاص. مازال الوا ثالث اللي ممكن نجبدو ولكن ما نحتاجوش هنا، نخدم انا غير بهذا. اذا هذا راه كيعطيني شنو؟ بلي بي على بويسونس 1 موان غاما فوا في فوا تي على بويسونس غاما ايكالا كونستون. اذا اجي نخدمو به ما بين اش؟ ما بين ليطا سي وليطا دي، حيت في ليطا سي عندي التمبيراتور، وبالنسبه للبريسيون في ليطا سي، البريسيون في ليطا سي لاحظ معايا بلي ما بين ليطا سي وليطا بي راه كاينه ترانسفورماسيون كيداير ايزوبار، يعني بي بي راه هي نفسها بي سي، حيت ما بين بي و سي راه كاينه ترانسفورماسيون ايزوبار. اذا هنايا غادي نطبق هاد البلان ما بين سي و دي، يعني بي سي على بويسونس 1 موان غاما فاش فوا تي سي على بويسونس غاما اش كيساوي ليا؟ هو نفسو بي دي على بويسونس 1 موان غاما فوا تي دي. وحنا شنو علاش كنقلبو على تي دي؟ اذا خصنا هنا فوا تي دي على بويسونس غاما ما تنساهاش. اذا نخلي تي دي على بويسونس غاما اش غادي تساوي لي؟ غنقسم على هاد بي دي على بويسونس 1 موان غاما. هنا بي سي على بويسونس 1 موان غاما على بي دي على بويسونس 1 موان غاما شنو هي؟ هي بي سي على بي دي على بويسونس 1 موان غاما، ياك؟ وما تنساش مضروبه في هاد التي سي هادي، صافي؟ ما تنساش بلي راه مضروبه في هاد التي سي على بويسونس غاما. اذا لا بغينا دابا التي دي غادي ندخلو الجذر من الرتبه غاما. هنا الجذر من الرتبه غاما ديال بي سي على بي دي على بويسونس 1 موان غاما، الجذر من الرتبه ان ديال اكس راه هي اكس على بويسونس 1 سور ان. الا كانت هنا واحد ام فراه هي اكس على بويسونس ام سور ان، صافي؟ غادي نطبقوها هنا. يعني الجذر من الرتبه غاما ديال بي سي على بي دي على بويسونس 1 موان غاما شنو هي؟ هي بي سي على بي دي على بويسونس هاد 1 موان غاما سور اش سور غاما، مضروبه فاش؟ في الجذر من الرتبه غاما ديال تي سي على بويسونس غاما شنو هي؟ هي تي سي، حيت الجذر من الرتبه غاما مع على بويسونس غاما مشات بقات غير تي سي. اذا هنا تي دي شنو كتساوي ليا؟ هنا عرفت التعويضات العدديه. دابا خصني نشوف واش بي سي عندي. بي سي قلنا هي بي بي، يعني هي 2.2 10 اس 5 مقسومه على بي دي. بالنسبه لبي دي، بي دي لاحظ معايا تما سير للتمرين، قال لك بلي بي دي راه هي بي او، سير تما للتمرين غتلقاها مكتوبه. اذا هنا بي دي فين هي بي او؟ ها هي بي دي راه هي نفسها بي او، راه كتبها تما. اذا هنايا بالنسبه لداك بي دي شنو هي؟ هي 10 اس 5 باسكال، و 10 اس 5 مع 10 اس 5 مشات بلاش ما نكتبها. اذا هنا غتكون غير 2.2 اس اش اس واحد ناقص غاما اللي هي 1.4 على غاما اللي هي 1.4 فوا تي سي. شنو هي تي سي؟ تي سي راه هي 340 كيلفن، 340 كيلفن. اذا اجي نخرجوا دابا هاد تي دي شحال هي القيمه العدديه ديال التي دي. شد آلة حاسبة غادي تحسب هاد الشيء. اذا هنايا عندنا 2.2 اس اش اس هنا كسر 1 ناقص 1.4 مقسوم على 1.4 مضروب فاش في 340. القيمة العددية شحال؟ هي 271.42 271.42 اش كيلفن. اذا حنا خرجنا القيمة العددية ديال تي دي. اذا هنا تي دي هي 271.42
كيلفن. اذا حنا خرجنا القيم ديال كل وحده من داك المتغيرات اللي هما في ا في بي تي بي و تي دي. دابا ندوزو للسؤال الثالث. قال لك بوغ شاك سيركل décrit par un mol d'air يعني ان كتساوي واحد calculer les quantités de chaleur Q1 et Q2 وقال لك on déduire le travail W reçu au cours de la totalité de cercle. اذا هنا غادي نجبدو بعدا داك Q1 و Q2 يعني كي شود و كي فخوا، حيت راه قال لك تما بلي كي 1 هي يمكن كي شود وقال لك بلي كي 2 هي كي فخوا. حنا نشوف اذا نرجعوا دابا نحسبوا كي 1 و كي 2 ونحسبوا لو طرافاي او كور ديال داك السيركل كامل. لو طرافاي راه يجي ساهل يعني بلابليكاسيون ديال بروميير برانسيپ دو لا تيرموديناميك ديال طائف السيركل لا كتساوي زيرو. اذا دابا شنو دابا قال لينا كي 1 نشوفوا كي 1 فين ذكرها. قال لك بالنسبه للترانسفورماسيون الثاني ما بين بي و سي قال لك اون refroidissement isobare de l'état B vers l'état C PC VC TC عطاو لينا. قال لك au cours de cette transformation l'air échange en quantité de chaleur Q1 avec la source chaude يعني Q1 هي Q chaude Q1 هي Q chaude. انا درت سي اش واللي كاينه ما بين اش هي اللي كاينه ما بين ليطا بي و ليطا سي يعني هي كي بي سي. ونفكرك ما بين ليطا بي و ليطا سي شنو هو اللي كونستون؟ راه بي كونستون. سير نتما غتلقى بلي البريسيون هو اللي كونستون. البريسيون اللي كونستون غنستعملو دي ديال كي 1 يعني دي ديال كي بي سي. الديفيرونسيال اللي كيكون فيه بي كونستون كيصلح لينا هو اللي فيه سي بي ياك. اذا هنايا دي ديال اش ديال كي 1 اش كتساوي لينا هي سي بي فوا دي تي هنا بلس اش بلس اش ولا يعني فيها سي بي كاين الاولى فيها سي في هنا بلس اش فوا دي ديال في حيت ان اش بالنسبه لكاس بارفي الا خدمنا باش لا سين اش لا هنا كاينه دي بي صافي. هذا هو الديفيرونسيال الاول ديال كوانتيتي دو شالور سي بي فوا دي تي بلس اش فوا دي بي. هنا بي كونستون يعني دي بي زيرو. الا ما كانتش زيرو فاش راه هي موان في بالنسبه لكاس بارفي راه درتها في الريزوم يعني هذه زيرو حيت بي كونستون الفارياسيون دو بريسيون راه كيساوي لينا زيرو. اذا بالنسبه ليا دي ديال كي 1 بقات هي سي بي فوا دي ديال تي. وشنو هي السي بي؟ راه هي ان نومبر دو مول اللي هو واحد فوا سي بي ام. ايوا واحد في السي بي ام راه هي سي بي ام يعني السي بي راه هي نفسها سي بي ام. غنجي نعوضها يعني هنا دي ديال كي 1 شنو هي؟ راه هي سي بي ام فوا دي ديال تي. الا بغيت من هنا كي 1 شنو هي لانتيغرال سي بي ام غتخرج كونستون والانتيغرال ديال دي تي راه هو دلتا تي. نمشي من ايطا من ليطا بي ليطا سي يعني دلتا تي هي تي سي موان تي بي. يعني بالنسبه لهنا كي 1 اش كتساوي ليا هي سي بي ام عامل تي سي موان تي بي. مزيان عامل تي سي ليطا فينا موان تي بي ديال ليطا انيسيال. سي بي ام شوف واش عطاه ليا تما. لاحظ معايا في التمرين راه عطاه لك. شوف قال لك دو كاباسيتي كالوريفيك مولير ا بريسيون كونستون سي بي ام عطانا القيمه ديالها. اذا هنا غير تعويض كي 1 شحال هي 29.1 حيت سي بي ام هي 29.1. التي سي تي سي فين هنا كاينه هنا التي سي لا ما كتبتهاش ها هي التي سي هي 340 كيلفن ناقص تي بي فين هي ها تي بي هي 373.1 كيلفن يعني هنا 373.1 يعني بالنسبه لكي 1 اللي هي كي شود عقل عليها. كي 1 هي قال لك هي كي شود بالنسبه للريسيبتور شنو قلنا في الكور راها سالبه يعني الا خرجت لك موجبه عرف عندك شي غلط صافي. وكيف هو كتخرج موجبه يعني كي 2 خصها تخرج موجبه بينما كي 1 تخرج سالبه يعني معروفه. بالنسبه لكيف هو كي شود بالنسبه للريسيبتور راه سالبه وكيف هو راه موجبه. اذا هنا غادي نحسب القيمه العدديه يعني هنا عندنا 29.1 مضروبه في اش مضروبه في هاد 340 ناقص 373.1. القيمه العدديه اللي كتعطيك هي ناقص 963.21 جول. غادي نعاود نتاكد نحسب داك القيمه اللي داخل بوحدها 340 ناقص 373.1 كتعطيك هي ناقص 33.1 مضروبه فاش 29.1. القيمه اللي كتعطيك هي ناقص 963.21 جول. اذا هذه بالنسبه لكي 1 اللي هي كي شود. غادي نكتبها هنا الفوق حيت مازال غادي نحتاجها في التمرين وندوز لكي 2.
اذا بالنسبه لكي ان شحال خرجت؟ هي ناقص 963.21 جول. اجي ندوزو لكي دو. بالنسبه لكي دو، كي دو فين جات؟ غادي نرجع حيت انا نقلب الورقه حيت هادي راه مكتوبه عندي 3 ديال الصفحات. انا هاد التمرين راه طويل بزاف. اذا بالنسبه لكي دو فين ذكر لينا كي دو؟ كي دو ذكر لينا ما بين ليطا دي و ليطا ا. قال لك بوندون سي ترانسفورماسيون لير ايشونج ان كونتيتي دو شالور كي دو افيك لا سورس فخوا. يعني كي دو هي كي فخوا. اذا اجي نجبدو هاد كي دو ما بين ليطا دي و ليطا ا شنو كاينه؟ ترانسفورماسيون ايزوبار. يعني غنخدمو بنفس هاد الطريقه اللي خدمنا دابا. اذا هنايا ما بين ليطا، اذا هنايا كي دو شنو هي؟ راه هي كي فخوا اللي هي كي ما بين ليطا دي و ليطا ا. غادي نجي هنا غادي نخلي هادي كنكتب تما ما بين ليطا دي و ليطا ا، ما بين ليطا دي و ليطا ا كي داير ترانسفورماسيون ايزوبار. يعني بي ايكالا كونستون. اذا نخدم بالديفيرونسيال ديالي دي ديال كي دو اش كتساوي ليا؟ هي سي بي. سي بي قلنا هي سي بي ام، نكتب سي بي ام مباشره فوا دي تي هنا بلس اش، حيت هنا ان كتساوي واحد في السي بي ام راه هي سي بي ام، بلس اش فوا دي ديال بي. بي كونستون ديال بي كتساوي زيرو. يعني دي ديال كي دو اش كتساوي ليا؟ هي سي بي ام فاياش فوا دلتا تي. يعني من هنا كي دو اش كتساوي ليا؟ راه هي سي بي ام فوا لانتيغرال ديال دي تي راه هو دلتا تي. صافي. شنو هي ليطا فينال دابا؟ هي ا، وليطا انيسيال راه هي دي. صافي، راه من دي ماشي لا، ماشي من ا ماشي لدي. اذا بالنسبه لكي دو هنا اش غتساوي ليا؟ راه هي سي بي ام عامل دلتا تي ما بين ليطا دي و ليطا ا راه هي تي فينال. شنو تي فينال؟ هي تي ا موان تي انيسيال هي تي دي، حيت هو راه ماشي لدي ا ماشي من ا لدي. اذا بالنسبه لكي دو هنا لابليكاسيون نيميريك شنو هي سي بي ام؟ سي بي ام راه هي 29.1 جول فوا الكيلفن موان زان فوا المول موان زان. هنا فوا تي ا شنو هي تي ا؟ تي ا هي 298 كيلفن ناقص تي دي. شنو هي تي دي؟ راه هي 271.42 كيلفن. اذا هنا لابليكاسيون نيميريك اش تخرج لينا؟ كونتيتي دو شالور كي دو اللي هي كي فخوا. اذا بالنسبه ليا هنا 29.1 مضروبه فاش؟ مضروبه في 298 ناقص 271.42. اذا هنا تحسب غتلقاها اللي هي 773.47 جول. ودائما كيف خوا بالنسبه لواحد السيكل ولا بالنسبه لواحد ماشين تيرميك اللي هي عباره على ريسيبتور كيف خوا كتخرج موجبه وكي شود كتخرج سالبه، والعكس بالنسبه لاش؟ بالنسبه لواحد الموتور. اذا بالنسبه لكي دو هنا غادي نكتبها شنو خرجات كي دو؟ راه هي 773.478 جول. وبالنسبه لو طرافاي كيخرج سالب. صافي. ولكن هذا ريسيبتور لو طرافاي يخرج موجب. صافي، حيت ريسيبتور لو طرافاي يخرج موجب، حيت هو كيكتسب داك لو طرافاي. اي حاجه كتدخل للسيستيم راه موجبه. اذا بالنسبه ليا هنا غادي نمشي نحسب دابا داك لو طرافاي او كور ديال السيركل. غادي نخدم البروميير برانسيپ دو لا تيرموديناميك. اش كيقول ليا؟ كيقول لك بلي دلتا اي ديال السيركل راه كتساوي زيرو. دلتا اي ديال السيركل راه هي كي ديال السيركل زائد لو طرافاي ديال السيركل. اذا بالنسبه لهنايا البروميير برانسيپ او كور ديال هاد السيركل راه دلتا اي ديال السيركل شنو هي؟ هي كي ديال السيركل بلس لو طرافاي ديال السيركل. دلتا اي ديال السيركل شنو هي؟ هي زيرو. وكي ديال السيركل شنو هي؟ حنا عندنا ماشي من ا ل بي، من بي ل سي، من سي ل دي، ومن دي ل ا. يعني هي كي ا بي بلس كي بي سي بلس كي سي دي بلس كي اش بلس كي سي دي بلس كي ما بين دي، ما بين سي و دي، ومن بعد ما بين دي و ا. ياك هادشي اللي عندنا، هادوما الترانسفورماسيون اللي عندنا، زائد شنو؟ لو طرافاي ديال السيركل. هنا لاحظ معايا ما بين ليطا ا و ليطا بي كي داير الترانسفورماسيون. ما بين ليطا ا و ليطا بي رجع معايا، ما بين ليطا ا و ليطا بي راه قال لك ترانسفورماسيون ادياباتيك، يعني هادي شحال؟ زيرو. ما بين ليطا بي و ليطا سي صافي، ما بين ليطا بي و ليطا سي شنو قال لك؟ قال لك عندنا كي دو ولا كي ان عفوا. تما ما بين ليطا بي و ليطا سي رجع غتلقى بلي عندنا كي ان، يعني هادي شنو هي؟ هادي هي كي ان. ما بين ليطا سي و ليطا دي
ما بين ليطا سي وليطا دي قالك عندنا ترانسفورماسيون ادياباتيك، يعني هذه زيرو. ما بين ليطا دي وليطا ا قالك عندنا الكوانتيتي دو شالور كيو 2 اللي هي كيو فخوا، يعني هذه شنو هي؟ هي كيو 2. اذا هنا شنو ولات ليا؟ ولات ليا باللي هاد كيو 1 بلس كيو 2 هنا بلس لو طرافاي ديال السيركل شحال كتساوي زيرو، يعني لو طرافاي ديال السيركل شنو غيكون؟ هادو غيمشيو للطرف الثاني، هي موان كيو 1 بلس كيو 2. يعني لو طرافاي ديال السيركل راه خصو يخرج موجب، حيت عندي واحد الريسيبتور هو كيستقبل داك الطاقه صافي. لا اذا هنا غادي نحسب كيو 1 زائد كيو 2 نضربها في موان زيرو، نجمعو يعني هنا ناقص 963.21 زائد 773.47. القيمة العددية هي ناقص 189.732. عاد ضربها في هاد الموانزة غتولي زائد اش؟ زائد 189.732 جول. إذا هذا هو لو طرافاي او كور ديال السيركل. غنكتبو هنا شحال هو 179.73 جول. اجي ندوزو دابا للسؤال الموالي اللي هو السؤال 4. السؤال 4 شنو قال لك؟ قال لك اون ديسين باغ ايبسيلون، صافي ايبسيلون هي ليفيكاسيتي دو بومب ا شالور دوينا عليها في الكور. لا ريزوم جوج الحصص ساعه المكانه ولا اكثر، شي ساعه ونص، المهم عرفوا كلشي. C'est-à-dire le rapport de la quantité de chaleur échangée avec la source chaude et de travail reçu par l'air au cours du cercle. Alors, exprimer epsilon l'efficacité, ça fait en fonction de Q1 et le travail. Calculer sa valeur. من بعد نحسبوا الفالور ديالها. إذا جينا هنا نمسحوا باش نجبدوا هاد l'efficacité ديال هاد البومب شالور. بالنسبة للبومب شالور شنو قلنا l'efficacité في الكور؟ راه هي موان كي شوت، صافي موان كي شوت سور لو طرافاي. اذا بالنسبه لليفيكاسيتي ديال هاد البومب دو شالور سما هو ايبسيلون اللي كنا حنا في الكور سميناها هنا او، يعني ليفيكاسيتي بومب ا شالور بي اس سي. شنو قلنا؟ هي موان شنو؟ الكوانتيتي دو شالور شود. تما فين قال لي عندي الكوانتيتي دو شالور شود؟ غترجع تلقاها هي كيو 1 حيت هي السالبه، يعني موان كيو 1 سور لو طرافاي او كور ديال السيركل اللي هو هذا حسبناه. اذا هنايا هذه هي epsilon هي موان Q1 sur لو طرافاي او كور ديال السيركل. هذا هو ليكسبرسيون ديالها. بالنسبه لابليكاسيون نيميريك هي موان شنو هي Q1؟ هي ناقص 963.21 مقسوم على الطرافاي او كور ديال السيركل اللي هو 189.732 ابسيلون. شحال كتساوي؟ الفوق بالجول تحت بالجول كتخرج لي يعني قيمه عدديه ما عندهاش وحده. اذا هنايا 963.21 مقسومه على 189.732. القيمه العدديه اللي كتخرج هي 5.07. 5.07. اذا هذه هي. قال لنا اخر سؤال اللي قال لك quelle serait l'efficacité de cette pompe à chaleur dans le cas où elle fonctionne suivant un cercle de Carnot. Ça fait epsilon ديال Carnot entre les deux sources de chaleur aux températures TA et TC comparé à la valeur déjà trouvée. Commencer le résultat. Ça fait ou la commenter يعني دير واحد الكومونتير على داك الريزولطا اللي خرجت لك هنا بالنسبه للسيركل دو كارنوت. قلنا باللي ليفيكاسيتي ديال السيركل دو كارنوت راه هي الماكسيمال، راه من دويت عليها في الريزومي قلت لك باللي هي الماكسيمال، يعني ضروري غتخرج لك اكثر من هذه. اذا هنا بالنسبه لهذا ليفيكاسيتي ديال هذا ترانسفورماسيون شحال خرجت ولا ديال هذا لا ماشين تيرميك خرجت هي 5.07. يقدر تخرج لك انت قيمه مقاربه ليها حيت كاين الارتياف في القياس داك لانسيرتيتود. يعني بالنسبه ليا دابا نشوف السؤال 5. هذا كان السؤال 4. داك بالنسبه للسيركل دو كارنوت شنو قلنا؟ عطينا بومبا شالور وحده وعطينا ديالت شنو سميناها ديالت فريغو عطيناها بوحده. بالنسبه لذاك ليفيكاسيتي ديالت كارنوت شنو قال لك حسبوا؟ شنو قلنا ليفيكاسيتي ديالت كارنوت بالنسبه للريزومي؟ قلنا بلي هي تي شود سور اش سور تي شود موان تي فخوا. هو شنو عطانا دابا؟ قال لك اون فونكسيون ديال اش؟ اون فونكسيون ديال تي ا و تي سي.
هنايا حنا غير بالقيم ديالهم بغينا نعرفوا شكون هي تي شوت وشكون هي تي فخوا في هاد الجوج باش نجي نعوض هنا. غادي نجي نقول لك شنو غدير، غتمشي تشوف الكبيره فيهم هي تي شوت، حيت تي شوت دائما كبر من تي فخوا. عندنا تي سي هي 340، عندنا تي ا هي 298، شكون كتبان لك كبر؟ راه هي تي سي، يعني تي سي راه هي تي شوت، وبالنسبه لتي ا راه هي تي فخوا. هذه بالنسبه للقيم. بغينا نشوفوا انطلاقا من داكشي اللي عطينا هو في التمرين. غتمشي فين جات كيو 2، كيو 2 هي كيف خوا، كيو 2 فين جات ما بين ليطا ا وليطا دي، صافي. يعني كيو 2 جات ما بين ليطا ا وليطا دي، يعني في ليطا ا فين كاينه داك تي فخوا سين بلاتي. هنا كيو 2 لا سورس فخوا سين بلاتي، كيو 2 هي لا سورس فخوا. كيو 2 فين جات ما بين ليطا ا وليطا دي. وبالنسبه لكيو 1 كي هي لا سورس شود، و لا سورس شود من فين جات ما بين ليطا بي و ليطا سي، يعني تي سي شكون هي تي شود، و تي ا شكون هي تي فخوا. صافي نفس البلان، صافي. حيت تما داك كيو 2 راه هي كيو فخوا، وكيف فخوا جات ما بين ليطا ا و ليطا دي، يعني ليطا ا هي فين كاينه داك تي فخوا. كيما هنايا يعني بالقيم ممكن تجبدو من تحت. يعني هنايا بالنسبه للتمرين ديالنا شنو هي ليفيكاسيتي ديال تكارنو اللي هي ليفيكاسيتي ماكسيمال؟ شنو هي التي سي؟ ولا التي سي هي نفسها هاد التي شود هي نفسها التي سي مقسوم على اش؟ على التي شود اللي هي نفسها التي سي ناقص التي فخوا اللي هي نفسها التي ا بالنسبه للتمرين ديالنا. اذا بالنسبه لهنا لاحظ معايا غندير لابليكاسيون نيميريك. شنو هي ليفيكاسيتي ديال تكارنوط؟ تعويضات تي سي. شنو هي تي سي؟ تي سي هي 340 على تي سي اللي هي 340 ناقص تي ا اللي هي 298. اذا بالنسبه ليفيكاسيتي ديال كارنوط شنو كتساوي؟ غادي نحسبو هنا 340 على 340 ناقص 298. القيمه اللي كتخرج هي 8.09، 8.09. اذا ليفيكاسيتي ديال كارنوط وهي ليفيكاسيتي ماكسيمال اللي يقدر يوصل ليها، هاد يعني هي القصويه اللي يقدر يوصل ليها اللي هي هاد القيمه اللي هي 8.09 ما يفوتهاش، صافي. يعني هاد ليفيكاسيتي هادي راه ما تفوتش 8.09. اذا هنايا قال لك عطي واحد الكومونتير تما، يعني شنو كيبان لك انت. حنا شنو كنعرفوا؟ حنا كنعرفوا بلي ليفيكاسيتي ديال تكارنوط هي ليفيكاسيتي ماكسيمال. اذا هنايا شنو التعليل اللي تقدر تعطي؟ اذا هنايا حسبنا حطينا القيمه، غادي نقول ليه بلي هاد ليفيكاسيتي ولا هاد ليفيكاسيتي ديال تكارنوط راه بريزونطي شنو داك السيكل، يعني داك ليفيكاسيتي ماكسيمال، يعني السيكل لو سيكل دو كارنوط بريزونطي ان شنو هو كيبريزونطينا؟ كيبريزونطينا داك ليفيكاسيتي شنو ماكسيمال، يعني بريزونطي ان ليفيكاسيتي ماكسيمال، صافي. يعني اعتيادي ان ليفيكاسيتي ديال السيركل ديالنا تكون صغيره عليها، صافي. يعني راه داك ليفيكاسيتي ديال السيركل ديالنا ليفيكاسيتي ديال هاد السيركل اللي خدامين عليه دو سيركل كونسيديري، يعني اللي عطانينا اي انفيريور راه صغيره من القيمه ديال ديال هاد السيك ديال كارنوط اسيل دو كارنوط، صافي. اذا هذا بالنسبه للكومونتير اللي تقدر تزيد، يعني راه شي حاجه اعتياديه ان داك ليفيكاسيتي ديال تكارنوط بما انها ماكسيمال راه تكون كبر من ليفيكاسيتي ديال السيركل ديالنا. اذا هكا كنكونوا سالينا هذا التمرين هذا كان عليه 14 نقطه. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للتيرمو ديناميك.